Bonjour, salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Je vais très bien, alhamdulillah. اليوم جبت لكم وصفة اللي هي اقتصادية ديال البسكوي لوتوس أو سبيكولوس اللي كنستعملوه في بزاف ديال الوصفات نوطامون لو تشيز كيك أو بزاف ديال التحليات سورتو كو دابا الصيف وكنبغيو نوعو من هاد التحليات وهو كيتقام شوية غالي. جبت لكم طريقة باش تحضروه في البيت. غادي تاخذوا واحد الرشة ديال جوز الطيب ولا ديال الكوزة. غتزيدوا معاها 2 معالق صغار ديال القرفة، نص معلقه ديال السكنجبير، 4 معالق ديال القرنفل المطحون، 240 غرام ديال الزبده، 350 غرام ديال الطحين. غادي يكونوا دايرين فيها تما معلقه ديال الحليب بودره ومعلقه صغيره ديال الخميره. وغادي ديروا السكر البني. الا ما عندكمش غتاخذوا 100 غرام ديال السكر العادي وتزيدوا معاه معلقه ديال العسل وتحركوه مزيان باش هكا يعطينا داك اللون في البسكويت ديالنا. فوالا. دونك غادي نبداو ناخذوا دوك لو بول ولا لو سالاد ديالنا اللي غادي نخدموا فيه لو بسكوي. كنبداو بالزبده تكون بحراره المطبخ، تكون هكا بور بوماد. نزيدوا عليه لو سكر بران ولا كاسوناد او لو سكر عادي اللي زدنا عليه السكر ونطربوه مزيان حتى يولي عندنا على شكل كريمه. صافي بحال هكا. دونك من غادي يولي القوام ديالو كريمي غنبداو نزيدو عليه الدقيق مع التوابل اللي حنا درنا. هنايا راني رشه هنا حكيت الكوزه على الطحين وزدت عليها التوابل كما قلت لكم القرفه سكنجبير وشويه ديال القرنفل. نخلطوهم ونزيدوهم على الخليط بشويه بشويه وحنا كنحركو بشويه. غادي نبدا غير بلا سباتول ومن بعد نخدمو بيديا كما كتشوفوا. الوغ ما تخدموش بزاف باش يبقى مرمل، راكم عارفين الصابلي كيفاش كيتخدم. مي غير يتجمع لكم العجين ويولي بحال هكا بحال اون كريم قاصحه. ديروه في بابي يعني في ميك الغذائي، الميكا الغذائيه ولا اش كنسميوها، وديروه في الثلاجه باش يشد راسو. من بعد غادي نخرجوه ونديروه الى قطع وغادي نطلقوه فوق سطح العمل. من الاحسن انكم تستعملوا حيت هو كيكون هشيش بزاف، فمن الاحسن انكم تستعملوا البابي سولفوريزي اولا ورق الطهي اولا ورق الزبده وتطلقوه عليه بين 2 ورقات في شكل مستطيل باش نحاولوا نشكلوا به واحد المستطيل اللي هو كبير ونقادوا ليه الجناب ديالو. ما يكونش سميك بزاف وما يكونش رقيق بزاف. الا ما قداتكمش لاباط كما درت انا هكا زيدوها في الجناب، ما كاين حتى شي مشكل، اصلا هو كيلصق وكيتماسك. ملي كتبسطوه مزيان كيمكن لكم تشدوا واحد الموس وتقطعوا له الجناب ديالو باش يجي مقاد. وانا هنايا باش يجيني العبار هو هذاك خديت مسطره وكنعبر على تقريبا العرض ديال لو بسكويت سبيكولوس كتكون فيه تقريبا واحد 3 سنتيمتر. هذاك الشيء اللي غادي ندير في هاد لاباط ديالي غادي نعبر باش نقطعها باش يجيوني قطع متساويه. كيف ما يمكن لكم راه جوبونس كاينين قطعات ديال الحلوى اللي كيمكن لكم تقطعوا بهم بالعبار وبالقياس. فوالا غادي نقطعوهم على شكل طولي ومن بعد عاوتاني غادي نقطعوهم باش يجيوني دوك المستطيلات بحال اللي كاين في البسكوي اللي كنعرفوا حنايا لو بسكوي سبيكولوس. انا درت بحال واحد لو موديل غير ببابي الومنيوم وكنقطع عليه باش يجيوني كاع القطع متقاده. نتوما ماشي اوبليجي انكم ديروا هاد لا فورم هادي نيت ديال لو بسكوي. هنايا هانتوما راني طلقت لاباط وقطعتها غير بواحد لو مول ولا شي قطعه. يمكن لكم تقطعوا غير بشي كاس، دوائر، مستطيلات اللي بغيتو يعني. ما ماشي مشكل. انا غير باش نوريكم الفكره ديال انه نديروه في لا فورم ديال لو بسكوي لوتوس كيف ما كيتباع. صافي هنايا خديت واحد لو موله ولا واحد لاطه ديال الفران، درت عليها ورق الزبده، دهنته بشويه ديال الزيت هكا غير باش نكون متاكده بانه ما غيلصقش ليا ما تيكون هشيش بزاف. وخديت واحد لو باتوني بحال ديال اللي كنشويو فيهم وبديت كنتقب شويه لو بسكوي. كاين كاع اللي خديتهم كتبت فيهم لوتوس غير بدوك النقيطات بحال هكا. ويمكن لكم تزوقوا لهم دوك الجنيبات بحال اللي كتشوفوا دابا، تشنفوهم واحد شويه باش يجي فريمون يريسومبل او بسكوي كون اشيت دون لي باكي لوتوس. هادي غير فكره واقتراح كيف ما يمكن لكم انكم تخليوهم عاديين. انا كيعجبني شويه نبدا نزوق ونحلق باش يجيني لو موديل فريمون بحال لو فري بسكوي لوتوس. هذا ما كان غادي ندخلهم الفران. غادي نشعلوا عليهم غير من التحت، ما كيبغيوش الحراره بزاف. غنشعلوا عليهم غير من التحت وندخلوهم واحد 10 حتى 15 دقيقه. غير يبان لكم تحمروا واحد شويه خرجوهم بلا ما تشعلوا عليهم من الفوق. ولكن نصيحه انكم ما تهزوهمش ديك الساعه لانه فريمون هشيش. ما تهزوش ديك الساعه من خليوه حتى يبرد مزيان، عاد حيدوه وديروه في شي طبق ديال التقديم. اولا شوفوا شنو غاديروا به، واش غتحطوه ديك الساعه ولا غتستعملوه في شي وصفه اخرى.
فوالا كانت هذه هي الفكره ديال اليوم ديال لو بسكوي لوتوس. نتمنى انها تكون نالت اعجابكم. فريمون جربوه ما غاديش تندموا، راه كيجي لذيذ ورائع وفريمون كيشبه بزاف لو بسكوي. ما تفرقوش بيناتهم، سورتو الناس اللي كيخدموا حتى هما لي كوموند وكيتقام عليهم غادي، فهذه فكره انه باش يتقام عليهم ارخص وبنفس الجوده. في فيديو قادم ان شاء الله غادي نشارك معكم شنو يمكن لكم ديروا بهذا البسكوي هذا اللي حنا وجدنا دابا، سواء ان تشيز كيك، سواء شي تحليه، او لا ممكن نخدموا على واحد الاقتراح اللي هو زبده اللوتوس اللي هي حتى هي كنحتاجوها في التشيز كيك ولا في التحليات كنزوقوا بها من الفوق. ف الا بغيتوني نشارك معكم الوصفه ديال كريمه اللوتوس او زبده اللوتوس، خلوها لي في التعاليق باش نوجدها لكم ان شاء الله في فيديو قريبا. انتم كتشوفوا لي بسكوي كيفاش كيجي هشيش ومقرمش وكيتفرس غير بوحدو، وداك اللوغو ديال التوابل والمذاق ديال التوابل كيجي رائع وكيجي فحال البسكوي اللي كيتباع. فوالا هذه هي كريمه اللوتوس او زبده اللوتوس اللي قلت لكم عليها، اللي يمكن لي نشارك معكم ان شاء الله في فيديو قادم، اللي متعدده الاستعمالات، سواء ديروها في لي كريب، تزوقوا بها الوجه ديال ان تشيز كيك، تعمروا بها شي حاجه، فهي كتجي هائله وبنينه والقوام ديالها كيجي فحال ديال العلبه. هذا ما كان. نتمنى ان الوصفات ديال اليوم يكونوا الوصفه انها تكون عجبتكم، وما تنساوش تخليو لي في التعاليق الا بغيتو نشارك معكم كريمه اللوتوس اولا شي وصفه بالبسكويت ديال اللوتوس. و فوالا اللي باقي ما تابوناش لاشين ديالي يدير لايك، يدير ابوني، بارطاجيو مع صحابكم والناس اللي كتعرفوا، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم.